الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المحسنين. وما كان لنبي أن يغل. الغلول هو السرقة والأخذ من الغنيمة قبل القسم، وهذه كبيرة من الكبائر. وقال الله: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. وما كان لنبي أن يغل يعني أن هذا أمر لا يمكن أن يفعله النبي، أنه معصوم. الأنبياء معصومون أن يقعوا في الكبائر والفواحش، بل ومن صغار الذنوب التي يعني يمكن أن تكون من صغار الذنوب، ولكن كل ذنوب الأنبياء إنما هي من خلاف الأولى، فهذا أمر لا يمكن. لو اتهم النبي بشيء من هذا يستحيل أن يقع منه لأنه رسول. وما كان للنبي أن يغل. قال جل وعلا: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. كما قال النبي: والله لا يأخذ أحد منه شيئا إلا أتى به يوم القيامة. النبي في خيبر يعني ذكر الناس بالغلول، فقال واحد: يا رسول الله أنا أخذت شراك نعم، وهو السير الذي يربط به النار. فقال له النبي: شراك من نار. وجاء واحد قال: أنا أخذت شراكين. فقال له النبي: شراكان من نار. فأخبر النبي أنه كان صغير أو كبير أخذ شيء من الغنيمة قبل القسمة فهذا من نار. أخبر ديك والله يقول يأتي بما غد يوم القيامة. وخطب النبي فقال: لا يعني ألفين أحدكم يأتي يوم القيامة وعلى رقبته بعير له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر فيقول: يا محمد أدركني، يعني نزل فأقول إليك قد حذرتك. فيقول النبي: يعني لقيني واحد يوم القيامة وحمل له بعير على رقبته، ويقول والرسول قال بعير يعني بعير حقيقي، قال له رغاء، والرغاء هذا يرغي معروف يعني رغاء البعير، أو بقرة لها خوار، مش بقرة يعني ذنب اسمه بقرة أو وزر، لا، بقرة الحقيقية البقرة التي والله يقول: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة، يعني بالذي غل، حتى لو كان حيوان بيجي بالحيوان. قال النبي: أو رعاء أو رقاء تخفى.
فواخذ ذهب، واخذ فضة، واخذ بعير، واخذ بقرة، واخذ شاة، أي شيء. ومن يغلل يأتي بما غل يوم نفسه. فالنبي يحذر هذا ويقول: لا ألفين أحدكم يأتيني يوم القيامة وعلى رقبته بعير له رغاء حمله في الموقف، يقول: يا محمد أدركني، ينادي النبي: أدركني، فأقول: إليك عني أن ابتعد عني، قد حذرتك، أنا حذرتك. علما أن الغلول هو الذي يغل هو له نسبة فيه. المال هذا مال مشترك، يعني ليس مالا للغير كامل، وإنما هو مال مشترك، لأن هذا الذين حاربوا وغنموا، فالغنيمة هذه إنما هي مشتركة للمحاربين وستوزع بينهم القسمة التي ودعها الله، فهو له نصيب، يعني كل واحد له نصيب من هذا المال، فهو يعني مال مشترك وليس مالا للغير خالص، كما يكون واحد له ماله الخاص ويجي واحد يسرق منه، هذا أعظم. فالغلول يعني لا، يعني هذا يعني مال لهؤلاء المحاربين، ومع ذلك أخبر بأنه خلاص. والنبي قال: في الصغير والكبير، قال: في الصغير والكبير، ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة في الصغير والكبير. قال: لو كان شراك نعل حيجيب. والرسول قال لمن أتى لما سمعوا الآيات وسمعوا هذا، والنبي قال: لا ألفين أحدكم بيته. قال: يا رسول الله أنا أخذت شراك. نعم. قال له النبي: شراك من نار. واحد قال: شراكين. قال له النبي: شراكان من نار. ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة، أيه لابد أن يأتي به يوم القيامة. ثم قال تبارك وتعالى: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا. يعني الله يعافي المؤمنين. لما أصابتكم مصيبة في أحد قتل منكم 70 قد أصبتم مثليها. بالنسبة للكفار في بدر أنتم قتلتم 70 وأسرتم 70، قلتم أن هذا، يعني شلون إحنا المسلمين وكيف نهزم؟ قال جل وعلا: قل هو من عند أنفسكم، يعني من عند أنفسكم، بسبب أنفسكم، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير. ثم قال لهم: وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. يعني أن هذا أمر لم يقع عليكم دون إرادة الله تبارك وتعالى ودون مشيئة الله، هذا كله وقع بمشيئة الله. وما أصابكم يوم التقى الجمعان في أحد فبإذن الله. وليعلم المؤمنين الذين صبروا صمدوا، وليعلم الذين نافقوا منافقين، وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم: تعالوا قاتلوا في سبيل الله وادفعوا. عبد الله بن أبي وجماعته خرجوا مع النبي في أول الخروج، ولما أصبحوا في ثلث الطريق رجع عبد الله بن أبي، ورجع معه ثلث الجيش، ثلث الجيش اللي مع النبي رجع. فبعضهم يعني يقول لهم: يا جماعة اتركوا الرسول، كيف تتركوا الرسول؟ تتركوا الرسول. فكان يقولون: لو نعلم قتالا لاتبعناكم، يعني لو نعلم قتالا أنكم تقاتلون إن هيقع حرب كنا ذهبنا، لكن ما هتصير حرب. طبعا كذب. قالوا: لو نعلم قتالا لاتبعناكم. قال جل وعلا: هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. هم هؤلاء الذين رجعوا عن نصرة النبي صلى الله عليه وسلم وخذلوه على هذا النحو، هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، كذابين. كل كلام لسانهم من ما حيصير حرب مهديت، وهم يعلمون أنه الحرب واقع، وأن قريش قد جاءت إنما هي لحرب النبي واستئصاله وانتصارا لما حصل لهم في بدر. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. فهؤلاء طبعا لما صارت وقعت الغزوة، وقعت الهزيمة المسلمين وقتل من قتل، بدأوا بقى يقولوا: لو أطاعونا، جماعتنا لو أطاعونا ما قتلوا. اللي راحوا هذول وما سمعوا كلامنا وراهم عن النبي وقتلوا فيها، لو كانوا أطاعونا ورجعوا معنا ما قتلوا. قال جل وعلا لهم: قل فادروا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
كان الأمر على هذا النحو وتستطيعوا أن تفروا من الموت ولا تقعوا منه ولا تذهبوا إلى مواطنه، إذن ابعدوا الموت عن أنفسكم. قل فادرأوا عن الدرء هو المنع والدفع، قل فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ثم قال جل وعلا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، أو الذين قتلوا في سبيل الله لا تحسبنهم، يعني لا تظنون أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. هذا فضل الشهيد، أن الشهيد لا يموت وإنما يعبر عبور من حياة إلى حياة، يعبر من هذه الحياة إلى الحياة الآخرة. وبرزخه جنة، البرزخ اللي يكون فيه جنة. قال: بل أحياء لا تحسبهم أمواتا، يؤخذ روحه ثم على طول مباشرة إلى الجنة. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، بالمؤكدات. أولا أحياء، ثم عند ربهم، وهذه يعني ليسوا أحياء في يعني قبورهم، بل عند الله تبارك وتعالى في جنته يرزقون، أكل وشرب. فهم ليسوا كذلك يعني في نعيم روحي، لا، بل نعيم حسي، يرزقون عند الله تبارك وتعالى. بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله. أيضا فرحين فرح معروف بما آتاهم الله من فضله في جنته. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فإنهم ينتظرون في الجنة أن يستشهد أيضا من إخوانهم فيلحقوا به، يعني يتمنون أن فلان أو فلان من أقاربهم أو من كذا يستشهدون ويلحقوا به بالجنة لأنهم في نعيم. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل، يستبشرون بشرى فرح والسرور بما هم فيه بنعمة من الله وفضل، وأن الله لا يضيع أجر المحسنين. لا يضيع الله تبارك وتعالى أجر المحسنين وهو لا يحسن. جاهدوا في سبيل الله واستشهدوا في المعركة، وعند ذلك أدخلهم الله تبارك وتعالى جنته فورا بدون شيء. فإن الشهيد يدخل الجنة يمر كما يمر يعني باقي المؤمنين في نعيم روحي في القبر وفي البيت، وإنما موت مباشر. وفي الحديث: أرواح الشهداء في حواصل طير الخضر تمرح في ثمار الجنة، تأكل من ثمارها وتأوي إلى قناديل معلقة تحت العرش. فهم منعمون نعيم، لهم الشهداء منعمون نعيم حسي، وليس حسي يعني يحسون رؤية وبصر واستمتاع طعام وشراب، نعيم حقيقي. فقد دخلوا الجنة قبل يوم القيامة، قبل دخول الجنة يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.